السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنركب الكاميرا دي الدبل بيز. جودة الصورة عالية 1080 في لانسر بومة. هنركبها حفرة مش هنركبها لاتش اهو. دي اللي بتركب للحفر وهي اساسا كده لاتش اهو. حفرنا بالبنطة اهي الكاميرا بقت حفرة اهي. نعدي الكابل ويوصل معانا لغاية قدام. ناخد المارشلين من الفانوس ونسحب الكابل لغاية قدام. وادي الشاشة اللي هتركب. شاشة رامات 2 جيجا ومساحة 32 HSH. الشاشة HSH رامات 2 جيجا ومساحة 32. طبعا احنا ركبناها في الفريم. هي طبعا بتيجي لوحديها في العلبة، احنا ركبناها في الفريم. وادي الفريم التاني اللي بيجي معاه الفيش اهو. ده بيركب هنا اهو. ده الفريم بتاع التكييف ده ينزل تحت والشاشة دي تبقى فوق مكان الكاسيت والتكييف اهو. ومفاتيح التكييف تنزل تحت. ودول اللزقات اللي بتيجي مع مفاتيح التكييف اهو. التلاتة دول يركبوا في الفريم الجديد اهو زي ما احنا بنركب اهو. شايف ادينا ركبنا التلاتة اهو في الفريم الجديد. بعد كده نطلع الفيش. طبعا الفيش فيش على فيشة لانسر بومة مع الشاشة اللي هتركب. ده فلاشة ودي فلاشة تانية. ودي وصلات الصب والفيديو ان والفيديو اوت. وده الجي بي اس. ودي وصلة الكاميرا. تمام. احنا كده هنفك الدرج اللي تحت وهنفك الكاسيت اهو القديم بالفريم كله. هنطلعه بره اهو. حوش الفيش عشان نعرف نشتغل في المكان. وهنسحب وحدة التكييف هننزلها تحت. هتشوفوا دلوقتي كل حاجة. طبعا انا اتفاجئت بان في فيشة طلع من فيشة العربية تاني للكاسيت اللي كان راكب. فطبعا هنلغي الكلام ده. وادي التكييف اهو. بعد ما ركبنا وحدة التكييف في الفريم بركبه مكانه اهو. تمام. لازم تقعد التكييف صح الاول قبل ما تربط. وتضاهي كل حاجة كده في مكانها عشان تبقى كل حاجة راكبة صح اهو. كده ربطنا مسمار ونركب التاني عشان بعد كده مش يبقى قاعد غير الشاشة. وهنا في ويرين عشان وحدة التكييف تطلع معانا من فوق، تطلع معانا لبره خالص. بتفك ويرين الاول، بعد كده تفك الفيشتين بتوع التكييف، تطلع معاك الوحدة تنزلها تحت. مفيش اسهل من كده. احنا كده بنركب المفاتيح اهي بتاع التكييف كأن التكييف نازل كده في العربية. ما تاخدش بالك ابدا ان هو متغير، بس طبعا عشان احنا عارفين لانسر بومة فطبعا هو بيغير شكل العربية اساسا. ودي الشاشة اهي الفيشة اهي نضفناها. حشنا الفيشة القديمة اللي كانت ملخبطة الدنيا وركبنا فيش على فيش اهو. وادي الشاشة هنركب فيها. دي وصلة الكاميرا هتركب في الشاشة اهي. هو عندك الفردتين دول بتوع واحدة بلوتوز، اريال بلوتوز واريال واي فاي. ودي فلاشة وهركب الفلاشة التانية. كله سوكيتات.
مفيش اي تعب خالص، هي القصة بس في الفريم بتاع التكييف هو اللي متعب شوية. تمام. وادي الوصلات، حتى لو مش هتستعمل اي وصلة لازم تخليها في الكاسيت عشان ما تضيعش. ان طلعت بره الكاسيت اي وصلة هتضيع، فانت تخليها حتى مش هتستعملها، تخليها في الشاشة من ورا برضو. اهو كده احنا ركبنا الكاميرا ونركب الكليبسات اهو. 4 كليبسات بنركبهم عشان تثبت الشاشة مكانها. بيغير شكل التابلو 180 درجة. اي شاشة بتركب في اي تابلو بتغير الشاشة 180 درجة، ولازم تاخد ارض جسم للشاشة، ما تستعملش ارض الفيشة. استعمله ايوه، بس لازم تاخد ارض جسم. كده احنا هنربط الجي بي اس اهو، وهنرمي الكابلات تطلع في الدرج. كابلات الفلاشة الاتنين يطلعوا في الدرج. عرفتوا بقى لازم تاخد ايه؟ لازم تاخد ارض جسم غير ارض الفيشة. تمام. كده احنا بندخل الكابلات اهو، نركب فيشة الشاشة، نركبها اهو كده ركبت. شوف بقى، بص منظر الكابلات طالع منين اهو، طالعين من الدرج، والدرج ركب مكانه مفيش اي مشاكل. ونفتح بقى الشاشة ونشوف، وادي العلامة اهي، علامة اللانسر. بص بيشغل شكل العربية ازاي. شفت الكاسيت القديم كان راكب ازاي. شوف بقى لما ملحوش السكرينة ديت اللي بتيجي مع الشاشة، شايفين؟ في منتهى الجمال، في منتهى الجمال الشاشة. طبعا ده غير الامكانيات بتاعتها، يعني بتدي شكل للتابلو وتغير التابلو، زائد امكانيات وريزولوشن وشاشة كبيرة مش صغيرة. واندرويد، دي كفاية ان هي اندرويد بس. تنزل اي برنامج يعجبك عليها، تنزل برنامج صدى صوت لو حابب تسمع صدى صوت، تنزل براحتك اللي انت عايزه. البرنامج بتاع الجيت اوديو لصدى الصوت براحتك اللي انت عايزه تنزله. انت معاك موبايل في العربية مش شاشة اهو، والتاتش حراري. تمام. وده سمزات زي الموبايل بالظبط، السمز اللي عجبك تشغله وتحدث السمز. مفيش بعد كده. الشاشات يا جماعة اتغيرت 180 درجة. الشاشات بصراحة بقت تتحدث، زمان ما كانتش بتتحدث الشاشات. حتى لو اندرويد برضك ما بقاش لها تحديث، لكن دلوقتي بقى لها تحديث زي الموبايل بالظبط اهي. حتى السيمز بيتحدث قدام عينك اهو، السيمز بيتحدث زي ما قلنا قبل كده. القناة ديت تعليمية زائد توعية، بتعرف الشاشة اللي انت هتجيبها شكلها ايه، وحشة او حلوة، كويسة او مش كويسة، عشان لما تيجي تشتري تبقى مشتري وانت مطمن. تمام. عشان في ناس بتقعد تسألني بكام ومش بكام، انا بحاول اعرف لكم سعر الحاجة بس، لكن موضوع الشراء والبيع ده بتاعك انت. انا بوريك الشاشة دي وحشة او حلوة علشان تروح تشتري وانت مطمن. تمام. نرجع بقى للشاشة تاني اهو. كده احنا بنسطب اهو، نزل التحديث بتاع السيمز، نعمل له تثبيت اهو، بيتثبت. كل حاجة لها تحديث، كل حاجة لها تحديث اهي. التكييف نزل تحت اهو في منتهى الجمال تحت، مفيش اي غلط. ودي الكاميرا اهي على الشاشة.